داري كبسو الدرياش كبسو وسكين واد القلاوي ولوحو القحبة تاع تمو شي كيما ما بغاش تعطيني رزقي وقتش في اللي شي على امي قلت لها غدا نعطيك وغدا كذا وكش تقول لها عافاك ما تقوليش لي ضرب لي اخويا راه باقي كيقرا وكذا وهادي انا اليوم غنقاد لك بنت اليوم غن امك بنت القحبة اللي حشومة عليها بنت القحبة سمعتيني امك شكوكت مرجل معاك بنت القحبه كاع ما تقول لي هاد الهضره ديال الحشومه ديك الدريه انا غنوريكم الدراري انا غنوريكم الدريات والدراري اللي ما كيمشيوش بالعاطفه سمعوا انا نوريكم بان ما كاين راه ما كاين زيرو عاطفه الدراري والدريات اللي عندنا الدراري والدريات اللي عندي كتبوا زيرو عاطفه لوكا راه امك اللي كتشري لي الشرابه والقحبه يلا دور حوا امك خوزي كتبوا لي زيرو عاطفه باش انا ما كاين لا عاطفه لا قلاوي كتبوا زيرو عاطفه باش باهي راه كتفرج دابا واش عرفكم انكم نتوما راه زيرو عاطفه راه كتشوف الدلائل انا غنوريكم هاد القحبه اش كتسوى اش نتوما راه شتو اش كتسوى واللي قوي اللي سكنين لي اللعيبات ديال القبيله مونطيهم وصيفطهم ليا ولا لوحهم في الكونت ديالك وصيفط لي الفيديو كلشي كتب زيرو عاطفه انا دابا غنلوح الكونت في التليجرام داك الكونت ديالي غنلوحو دابا في التليجرام غيطير القحبة تاع شمو انا غنوري القحبة امك العذاب دابا يا بنت انا غنشوه طبون امك يا القحبة يا المهتوكة يا المدودة اللي كانوا مجرين عليك يا بنت القحبة ما لقيتها فين تباتي بلا ما نجبد لك بنت القحبة غنوريهم التصويرة اللي كنتي ناعسة معايا يا بنت انا نجبد لك عرفتي دابا وصلت معايا لواحد النيفو دير راه والله ما عندي ما نخسر يا بنت القحبة دابا نصيفط لبنادم ميساج يصيفط لي الاوديو ديالك اللي كت يا انا نوريك الرجولة اللي ترجلت معاك بنت القحبة وبغيت ترجلها عليا الدراري كلشي كتب الدريات والدراري ديالي زيرو واش الدراري واش نمشي بالعاطفة ولا زيرو عاطفة واش الدراري في الميساجات اللي وريتكم انني كنقول اعطيني غير رزقي وسيرو تليفوني يا ما بغيتش نتعدى عليك ما بغيتش نشوهك دابا انت اللي بغيتي تشوهي ياك وراه غترجع معايا واحد فهمتيني راه دابا ملي غنجبد لك دابا الالي مع الرسول راه غترجع معايا دابا دابا سير امك حوا يا بنت القحبه راه عندي بالدلائل بانكم نتوما تعديتوا عليا وتهجمتوا عليا كلشي كتب زيرو عاطفه من حق الدراري ولا ماشي من حق الدريات انا غنزيد نوريكم هاد بنت القحبه هادي النهار الاول فاش تعرفت انا وياها والديها كانوا مجرين عليها لا دالك الدريه اللي تبتاتك وجات صاحبت معاك باش تدور بيا لكن تجي في شي فوكوط هنا يصيفط لك يطلعك هاد بنت القحبه نهار تلاقيت معاها الكيلو ديالها كان خانز مدود دود لقيتو في الكيلو ديالها بنت القحبه انا اش انا دابا عولت معاكم على اش والله حتى غنشو انا الكارير ديالك غنسرش مالك بنت القحبه حد دابا دويش معاك امي دويش معاك انا ما بغيتيش تعطيني ديالي وكنقول لك عطيني ديالي غير عطيني غير ديالي راه دابا غنجبد لك بنت القحبه القديم والجديد دابا انا راه الدراري راه عارفينني مسطي بنت القحبه وانا راه كنقابو فهمتي راه كنقابو كباله تما كايناش العاطفه دابا تا والله تمشي نضرب على الحبس القحبه تاع تما دابا يلا الا ما عولش وشي والله ما نضربو عليها عشيرة حتى انا مقاد البلانات يلا وشي واخا نشوها واخا ما عادش نوى ومقاد لعيباتي واخد فيديوهاتي واخد مقاد بلاناتي انا فهمتيني داك القرايه ديال مقاد كلشي انا دار هي هذيك ميدو اللي حن كيتمحن انت شو الشيء دوك اللي شرشمو لها كرق راه مرتاحين دابا اللي شرشمو لها الكرة ديالها راه مرتاحين ولا هاد السترة مقيومة عليك ب 13 مليون ايفون 15 اختي تخيل معايا ايفون 15 جديد راه هو بالكارطون هاشي كارطون شو عندي باش نشري الكري انا زعما شاري الوحدة قحبة كنسحبها من الناس ها هو الكارطون ديالو باقا عندي جديد مشري ونجبد لكم حتى الدري اللي شاري من عنده نوريكم الدراري باش ما عمركم تبقاو ترجلوا مع القحاب راه كيبقاو قحاب على بالكم داك السجل اللي قلتي لامي راه مسجلاه كيحك في الجنوي ولا
كان مضي في الجنوي ديال العيد الكبير ابط القحبه قرب عيد الكبير كان مضي في الجنوي باغي نشري حولي باغي ندبحو اسمعي الشراء دابا غنوري القحبه شمك انا الشراء على بالك ديك خالتي اللي كنا مخازنين معاها راه على بالك دابا غتدخل في الخط حتى هي انا غنوريك حتى نتوما اللي كتعناو بهذاك اللي بصركم انا غنوري الطبون امك دابا انا غنوريك غنشوه القحبه امك وسير لك تجي تصيفطيني صيفطيني بنت القحبه للحبس كما كاين اللي نعاس القلاوه على الدين واش بنادم واخويا واش انا رجلي وتخيل معايا رجلي ما بقاش نوقف بها ما عارف ما عارفوش مهرس ولا مشقق وبنادم باغي يعطيني حتى فلوس يا صاحبي نمشي ندوز باغي فلوس يا صاحبي باغي فلوسي باغي فلوسي وشي تليفوني راك تتفرج دابا القحبه المهتوكه المشتروكه اللي انت راك عارفه انت خرزتك مدوده انت راك عارفه مدوده الخرزه خانز الطبون كحلت كحلت الحشون انا غنوريك بنت القحبه دابا ديك الطراعيه اللي كتمرعي ديال كنقول لها راه مرتي كذا نهز بها ندافع عليها نخلي يا بنت القحبه لي زواكسه بنت القحبه كش كنخليهم يحترموك يا بنت القحبه بنت القحبه مهرسيني من رجليها بنت القحبه ما تعطوني حتى فلوس يا بنت القحبه باش نمشي ندوز على راسي 13 مليون الدراري وعندي السكرينات وعندي السكرينات وعندي اوراقي واخذهم من البنكه ورينا رجليك انا نقلب لكم الكاميرا ولكن راه ما غتشوفوش كلشي حتى دابا انا لابس مجد حيت باغي نمشي دابا واخا الشراء نقول لكم الدار اللي غتكونوا فيها انا قلت لكم نجبد لكم دوك بخمسه ديور اللي غتخباو فيهم والله شي نقدر نفرقعهم على ربكم خمسه اليوم يا ولاد القحاب باش نوريكم تعدوا عليا القحاب هادي هي الرجوله اللي ترجلتك مع بنتك ود القحبه اللي سرتها لك يا ود القحبه بنتك ود القحبه هي شارب بوفا بنت القحبه نار عرفاتني نار عرفاتني ما فيهاش 13 كيلو بنت القحبه اللي ولات دابا بحناكه ولا تصرشي شويك ما تصرشي وتشد ضصري هذوك الكونطات اللي دابا ضاصرة بهم والله القحبه مو متغيطر والكاريير ديالك غنسرش مالك دابا يا سمعتيني وانا شي تقول لي واخا تعاودي لهم ما عرفت شنو هو نقول لهم انا راه كنجيهم الحقيقه ما كان من وجهي كان برا ما كنكذبش نقول لهم اي حاجه راه ما عندك ابط القحبه ما تشتش ليا في الكاريير ديالي انا راه قلت لك نمشي نضرب الحبس ونخرج بنت القحبه ونجي نحل الدار وندخل نعس لبنت القحبه راه كيتك دابا انت هي بنت القحبه ملي غيسمحوا فيك يلا سيري ولد سيري رجعي ديري لا كيطاره عمري وسيري ولا حيت لقيتيني راجل انا عارفك كتفرجي وكتسجلي دابا بنت القحبه سيري سيري هاد الشيء هذا فوتي عمك حوايا بنت القحبه تحياتي للشرطه وعاش الملك والقانون فوق الجميع والدلائل اللي عندي انا عندي الادله ديالي عندي الفيديوهات في السيديات قديش قلاوي قديش الشهاده الطبيه قديش القلاوي دابا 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 بغيتو نغرقو كاملين نغرقو اللي بغيتي بعد الكارير ديالك انا غنشرش من ربك دابا